السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الجديد في الرياضيات للسنة السادسة ابتدائي، الوحدة الأولى. إذن اليوم عندنا الصفحة 21 من كتاب الجديد في درس قياس سعة التخزين وقياس الأطوال والمساحات والكتل. إذن ننتقل إلى هذه الصفحة ونبدأ بالتمرين الأول. إذن وضع أحمد أرضه الفلاحية البالغة مساحتها 5 هكتار 6 آر و85 سنتيار للبيع. توصل بالعروض التالية. إذن 2000 درهم السنتيار الواحد، 98,700,000 درهم ثمنها كلها، ثم 199,000 درهم للآر الواحد. إذن أحدد أحسن عرض سيختاره أحمد. إذن هنايا غادي نحسبو العروض الثلاث. إذن نحدد، إذن غادي نحددو قيمة كل عرض. إذن قيمة كل عرض من العروض. غادي نبداو بالعرض الأول. العرض الأول عندنا 2000 درهم للسنتيار الواحد. إذن غادي نحددو بالدرهم. إذن عندنا 2000 درهم غادي نضربوها. إذن هنايا هاد القيمة عندنا بالآر. إذن أول شيء خصنا نحولوها للسنتيار. إذن هاد المساحة يجب أن نجدها بالسنتيار. إذن نقوم بتحويل هذه المساحة. إذن عندنا 5 ديال الهكتار، وعندنا 6 ديال الآر، وعندنا 85 سنتيار. فإلا بغيناها بالسنتيار إذن عندنا 50,685. إذن المساحة بالسنتيار هي 50,685 سنتيار. لأن مادام تعطاتنا هنا يعني الوحدة بالسنتيار خصنا نمشيو بالسنتيار. إذن غنضربو 2000 في 50,685 لنجد بالدرهم ثمن هذه القطعة الأرضية حسب العرض الأول. إذن غنمشيو للعرض الثاني قبل ما نحسبو. إذن غنشوفو العرض الثاني شنو فيه. العرض الثاني عندنا الثمن محدد. إذن شحال؟ إذن 98,700,000 درهم. العرض الثالث عندنا 199,000 درهم للآر الواحد. إذن هاد القيمة غادي نحولوها للآر. إذن بالآر غتعطينا 506 إذن 506.85 آر. إذن غادي ناخدو هاد عندنا شحال من درهم. إذن عندنا 199,000 غادي نضربوها في 506.85 لنجد الثمن بالدرهم. إذن هنا حنا حددنا الطريقة اللي نحسبو بها العرض الأول والعرض الثاني، ثم سنقارن بعد حساب. إذن دابا حنايا خصنا نحسبو الثمن ديال كل وحدة من هادو اللي ما محسوبينش. إذن عندنا نستعملو الآلة الحاسبة. إذن عندنا 2000 مضروبة في 50,685. إذن كتعطينا، إذن الثمن هو هنايا 101,000 ولا 101,370,000 ديال الدرهم. بالنسبة للعرض الآخر عندنا 199,000
مضروبة في 506.85. إذا كتعطينا 100 مليون 863,150 درهم. إذا هنا غادي نشوفو نقارنو بين هادشي. إذا شكون العرض الأفضل من هذه العروض؟ إذا غادي نقارنو فصل الملايين. هنا عندنا 100 مليون، هنا 98، هنا 101. إذا ما هو العرض الأفضل؟ بطبيعة الحال العرض الأفضل هو العرض الأول. إذا العرض الأول هو العرض الأفضل، هو العرض الأفضل. إذا هذا بالنسبة لهذا التمرين الأول. ننتقل إلى التمرين الموالي. دونك التمرين 2. تنقل شاحنة لنقل البضائع 24 صندوقا من البطاطا و37 صندوقا من الطماطم. إذن يزن كل صندوق من البطاطا 30.5 كيلوغرام، ويزن كل صندوق من الطماطم 18.5 كيلوغرام. واحسب حمولة الشاحنة من البطاطا والطماطم. إذن هنايا غادي نطبقو بطبيعة الحال. إذن غادي نكتبو تمرين 2. إذن علاش كنقلبو حنا على حمولة الشاحنة من البطاطا والطماطم؟ إذن كيفاش غادي نحسبو الحمولة ديال الشاحنة؟ يعني عندنا إذا هنا لاحظوا 24 صندوق من البطاطا، وكل صندوق فيه 30.5 كيلوغرام، ثم 37 صندوق من الطماطم، وكل صندوق 18.5 كيلوغرام. إذن إلا بغينا الحمولة الإجمالية غناخدو 24 صندوق وغادي نضربوها في 30.5 زائد عندنا 37 صندوق من الطماطم غادي نضربوها في 18.5، والنتيجة غادي تكون بالكيلوغرام. إذن هذا هو الجواب على هذا التمرين. إذن غادي نديرو عملية حسابية. إذن عندنا 24 صندوق، كل صندوق 30.5 كيلوغرام، زائد 37 صندوق ديال الطماطم، وكل صندوق 18.5. إذا النتيجة هي 1400. إذا 1416.5 كيلوغرام هي كتلة أو حمولة الشاحنة من البطاطا والطماطم. هنا ما قالولناش نحولوها لشي وحدة، ما قالولنا لا طون لا حتى شي حاجة. إذا الجواب على هذا السؤال هو هذا. إذا ننتقل إلى التمرين الموالي. التمرين الثالث. جو كالكول لير دو شاك فيغور. إذا هنايا خصنا نحسبو المساحة. لير هي المساحة نتاع كل شكل من هاد الأشكال. إذا هنا باش كنبغيو نحسبو المساحة نتاع بحال هاد الأشكال، خصنا نديرو إعادة التركيب ديال هاد الشكل. هاد الشكل غادي نركبوهم هاد الأشكال بطريقة أخرى لكي يسهل علينا حساب. حنا ما كنعرفوش نحسبو مثلا المساحة نتاع هاد الشكل هذا. عمرنا قرينا مثلا كيفاش نحسب انا هاد الجزء هذا، مثلا هاد الجزء ما عنديش شي قاعدة. ولكن شنو انا كنعرف نحسب المساحة المربع، كنعرف مساحة المستطيل، مساحة الدائرة، أشكال الاعتيادية. إذا شنو خصني ندير؟ هاد الأشكال هادو نحاول نحولهم إلى أشكال اعتيادية بطريقة أو بأخرى. خصني نقطع ونعاود نركب. إذا شنو هنايا غادي نديرو؟ غادي ناخدو هاد الجزء هذا، مثلا إلا بدينا بهاد الشكل هذا، هاد الجزء هذا، وغادي نرجعوه هنا. يعني
غادي نرجعو هاد الجزء هو قد هذا، حيت هذا غادي يولي بهذيك الطريقه. يعني دابا بحال الشكل ديالنا الجديد شنو هو؟ الشكل ديالنا هذا بحال كاع ما كاينش، سيبريمي. الشكل الجديد ديالنا هو هذا هو المساحه، هذا هو الشكل اللي غنحسبوا ليه المساحه. رجعناه على شكل يسهل حساب مساحته. إذن هذا الشكل هذا اللي غادي ندير عليه هاد التخديش هذا. دونك هذا الشكل ديالي الجديد هو هذا ما بقاش داخل. إذن وبالتالي شنو غادي تكون المساحه نتاعو؟ غادي نحسب المربعات. عطاوني الوحده هذه، يعني هذه هي الوحده ديال القياس. إذا هنا عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 8.5. إذا مساحته 8.5. الوحدة هي هذيك، هذه 8.5 من هذه. إذا نفس الشيء هنايا خصني نجي نفكر. إذا نفس الشيء غادي نجي نقطع هذا من هنا وغادي نعمرو هنايا، غادي نملأ به هذا الفراغ باش يولي عندي واحد الشكل يعني سهل، مبقاش عندي داك هاد الشكل كان معقد. اذا دابا انا شنو غادي نحسب كمساحه؟ غادي نحسب الشكل هذا. دونك هاد الشكل هذا هو اللي خصني نحسب مساحته. اذا هاد الشكل يكافئ الشكل الاول. اذا هذا اللي غادي ندير عليه عاوتاني هاد الخطوط. اذا هاد الشكل هو المساحه ديالي، يعني هذا بدون هذا حيت هذا عوضته هنايا. دابا انا غادي نشوف غير هنا عندي 1 2 3 4 5 6، ولكن هذا كيفاش غادي ندير له؟ دونك انا لاحظوا جيدا هذا سهل الحال. هادو 6 ديال المربعات تربيعات، هادو 6 ساهلين. دونك هنا لقيت 6، ولكن هذا كي غادي ندير له؟ هذا غادي نعتبره بحال اللي غادي ناخذ الجزء الكومبلي، هذا دابا المكمل ديالو. هذا شحال فيه؟ 3. الا بغيت النص نتاعو غتعطيني 1.5. اذا هنايا عندي 1.5 وهنا عندي 6. اذا المجموع شحال؟ 7.5 من هاد المربعات. الشكل الاخر، اذا غنفكر عاوتاني في التقسيم. اذا هنا غادي نقسم هكا، وهذا اللي قطعت على هاد الجزء اللي قطعت هو هذا. اذا هذا غادي يجي هنايا، غادي يولي الشكل ديالي الجديد هو هذا. دونك انا كنلون بنفس اللون باش نحافظوا على. اذا الشكل ديالي الجديد هو هذا. اذا شحال؟ 4. صافي هذا دخلته هنا ولا عندي مربع. دونك وهكا خرجت من هذا المأزق. هذا هو الشكل في البداية كيبان صعيب، ولكن هو في الواقع ليس صعب. إذا غادي نمشيو دابا للتمرين الرابع. Je coche les supports de stockage qui peuvent contenir le dossier document A. إذن هنايا يعني شكون اللي نقدر من هاد لي سيبور دو ستوكاج هادو دابا هذا السي دي، هذا السي دي، هذا ديسك ديال ربما اكسترن، وهذا هذا يو اس بي. اذا هاد لي سيبور دو ستوكاج، السؤال شكون اللي نقدر نديرو في الدوسي ويقد؟ هذا هو دابا السعه. هذا الدوسي ديالي عندي السعه ديالو هي 350 جيجا. Donc, je coche les supports de stockage qui peuvent contenir le dossier. Pardon. إذا شكون من هادو اللي غادي يقدر يهز هذا الدوسي؟ عندي دوسي مثلا سير اورديناتور، وبغيت انا هذا الدوسي نديرو في واحد السيبور من هاد لي سيبور دو ستوكاج. إذا شكون في هادو اللي غادي يقدر يهز هاد الدوسي هذا؟ إذا هنا شنو خصنا نديرو؟ خصنا مثلا نحولو كل شيء لنفس الوحده باش نسهلوا علينا المأمورية. غادي نحولوا كل هاد لي سيبور لنفس الوحده. هذا غادي نحولوا لميجا، الدوسي حتى هو نحولوا لميجا. دونك بالميجا شحال غادي يساوي؟ غادي نزيد 3 د الاصفار. اذا 350 غنزيد ليها 3 ديال الاصفار وغتعطيني ميجا. انا حولت الدوسي لميجا. هذا ديجا بالميجا.
هذا غنحولو للميغا، دونك نكتبها غير هنايا باش تكون قريبة. الميغا غادي يعطينا 64,000 ميغا أوكتي. هذا غادي يعطينا 700,000 ميغا أوكتي. هذا غادي يعطينا 5 ديال المليون د الميغا. إذا هنايا لاحظوا جيدا كيفاش غادي نعرف. إذا هذا 350 ميغا ما يمكنلهاش تهز ليا أنا 350,000. إذا هذا نو بو با سيبورتي هذا الدوسي ما غاديش يقدنا هنا. هنايا عندي 64,000 ميغا وهنايا عندي 350,000 ميغا. أو الليلة بغيت نقارن بيناتهم غير بالجيجا. 64 جيجا ما يمكنلهاش تهز 350 جيجا. إذا كيمكن نخدم بالجيجا هنا بين هادو ولا نخدم بالميغا. إذا هذا ما غاديش يسيبورتي هاد الدوسي. هذا 700,000 باردون هنايا 700 ميغا اكسكيزي موا نصيدي. هذا 700 ميغا دونك هذا اصلا ما يحتاجش تحويل. انا اعتقدت. اذا هذا ما يحتاجش تحويل وبالتالي هذا 700 ميغا بحال هذا 700 ميغا ما غاديش تهز 350 ميغا وبالتالي هذا ما غاديش يسيبورتي هذا. هنا 5 المليون هذا وي. اذا شكون هو اللي يقدر يتحمل هذا الدوسي ويتخزن فيه؟ هو هذا الديسك ديور اكسترن اللي 5 تيرا اوكتي اللي كتكافئ 5 المليون ميغا. ولا كيمكن نحولوها غير الجيجا كتساوي 5000 جيجا باش ما نمشيوش بعيد. 5000 جيجا راه غادي تهز 350 جيجا بينما هادو il ne peut pas supporter هذا. داكوغ دونك هذا بالنسبه لهاد ليكزيرسيس. دونك غادي نمشيو ليكزيرسيس 5. جو كالكول لا لونغور او بي. اذا انا خصني نحسب لا لونغور او بي يعني من هنا حتى لهنا. اذا شنو خصني نلقى؟ اولا خصني نلقى او اف. اذا او اف هاد لا لونغور خصني نلقاها. اذا هاد لا لونغور شنو غادي ندير؟ غادي نطرح ا اف غادي نحيد منها ا او غادي نلقى او اف وغير نلقى او اف غادي نزيدها على اف بي وغادي نلقى او. دونك هادي هي لا ميثود ا سويفر. دونك بروميير دي شوز l'exercice 5 on trouve شنو خصني نلقى اولا؟ لا ديستانس او اف. اذا لا ديستانس او اف هي الاول. اذا لا ديستانس او اف est égal à combien؟ اذا او اف est égal à f moins AE. AF كتساوي 8.2 غادي نطرح منها 5.6 والنتيجة بالكيلومتر. نديرو عملية حسابية لهاد الشيء. إذن 8.2 ناقص 5.6 إذن 2.6 كيلومتر. إذن هنا لقيت دابا لا ديستانس او اف. غادي نحسب دابا لا ديستانس. دونك اون تروف او بي. دونك هذه هي دابا لا ميثود. دونك عندي او بي ايت ايكال ا كوا؟ او بي كتساوي او اف بلس اف بي كوم ديستانس. او اف ديجا حسبتها 2.6. اف بي عندي 9.1. اذا النتيجة بالكيلومتر غنديرو عملية حسابية. اذا هنا كيمكن نديروها غير 1 زائد 6 7.9 زائد 1 11. اذا هذه هي لا ديستانس او بي. On passe à l'exercice 6. Je range par ordre croissant les mesures suivantes. إذا عندنا هنا قياسات وخصنا نرتبوها ترتيب croissant. Croissant c'est-à-dire ديال du plus petit au plus grand. ندير بهاد القياسات. إذن هنا غادي يجيو هاد القياسات. عندي ما عنديش نفس الوحدة. إذا شنو خصني ندير؟ خصني نختار شكون هي الوحدة اللي غادي نمشي ليها.
واش غادي نمشي للغرام ولا الكيلوغرام؟ إذن من الأفضل غادي نمشيو للكيلوغرام. إذن باش يصلح لنا نرتبو 8000 غرام كتساوي 8 كيلوغرام، 8 طن كتساوي 8000 كيلوغرام. اللي بغا يستعمل جدول التحويلات هذه بقات هي هذه كتساوي 80 كيلوغرام، لأن الهكتوغرام كيجي قبل منه الكيلوغرام. إذن 80 كيلوغرام. إذن دابا أنا حولت هاد القياسات إلى نفس الوحدة. دابا غادي نجي نكلاسيهم. دونك عندي شكون هي أصغرهم؟ عندي 80 كيلوغرام هي الصغيرة، دونك عفوا 8 كيلوغرام هي الصغيرة. إذن هنا أصغر وحدة هي 800. مغاديش ناخد أنا 8 كيلوغرام، غناخد 8000 غرام. علاش؟ لأن هذه فقط بغيت نوحد. مني وحدت وعرفت الترتيب خصني ناخد القياسات اللي عطاوني ديال ديبي. إذن شكون بعدها؟ 800 هكتوغرام، ثم عندي هنا 8000 وهنا 800، إذن 800 كيلوغرام، ثم 8 طن هي أكبر هذه الوحدات، هذه القياسات. إذن هذا كل ما يتعلق بهذه الحصة وبهذا الدرس. موعدنا مع درس جديد وحصة أخرى في وقت لاحق بإذن الله.